تراك ده مثلا ده انت ده تعلي الصوت عادي. تمام ده بيبقى ثابت، ده بتبقى الفوليوم الرئيسي كله بتاع المايكات كلها. تمام ده بيبقى ثابت الاثنين دول. ده التراك اللي بيعلوا الصوت. تمام. ماشي. دول اللي بيتحكموا في رفع وغلظ الصوت. يعني مثلا مكتوب عليهم ايه اول؟ اللو والهاي. رفع جلد الصوت. تمام. ده اللي بيرفع الصوت، لو صوت تخين خالص ده بيرفعه. تمام. وهكذا ده بيرفعه برضه. لما تعلي كده اهو ده يديك رفع للصوت، ولما تعلي كده برضه لما تقلل كده يديك برضه رفع للصوت. تمام ماشي. ده الجين. لو المايك انت جبت ده لاخره الصوت واطي برضه انت ممكن ترفع الجين ده سنه. تمام. يديك برضه قوه في الصوت. حتى لو انت بعدت المايك كده اهو، لو انت ماسك المايك كده ممكن ترفع الجين ده برضه وتعلي لك برضه الصوت. يديك يعني ده السنسور بتاع المايك. ده سنسور مايك. لو نظام الحساسيه بتاعت المايك ما دام كل ما بعد وتزود ده يطلع لك برضه الصوت. تمام. ده يعني هو انت ممكن بنستخدمه غالبا لما بنوصل في اللاب. في اللاب بتعمل بنعمل الباد ده عشان بيقلل القوه اللي داخله من طالعه من اللاب والميكس. ذبذبات وحاجه زي كده. ماشي. فده طبيعي يعني زي ما بتديسه عندك انت ده لو بتاع اللاب اهو. تمام. دايسه عندك ماشي. ده الافكت. يعني انت مثلا انت لو عاوز تدي صدى صوت للمايك وهو بيتكلم ده هو ده اللي هو ار اي في. ماشي ماشي. برضه بتعلي من هنا برضه. ده الماستر الرئيسي بتاعه. ماشي. بتاع التكرار كلها. ثانية واحدة، يعني مثلا ده اللون الأصفر هنا يبقى بيتحكم الأصفر ده بس فهمت. ماشي. بس ده مثلا انت لو حاطط سماعه يمين وسماعه شمال عاوز تعرف ان السماعه اليمين شغاله ولا لا. بتجيب ده بتفصل لك الشمال وتشغل لك اليمين. تمام. عاوز تعرف الشمال شغاله ولا لا بدل ما تروح عندها وتسمعها يعني. تمام. شمال بس كده. فهمت. بس دول ثابتين ده. طيب دول طبعا لا مفيش اي مجموع. الاجزاء دي عباره عن ايه؟ الاف وكان فيها ارقام. طب الارقام اللي كانت هنا دي كنت بشوفها ارقام. ده معناه ايه؟ ده يعتبر الافكت. ماشي. بيديك حاجات مختلفه في الافكت يعني مش بستخدمها. تمام فهمت. في الاغلب بيبقى اتنين عامه يعني. ماشي. الحاجات اللي ورا بقى كده ده طبعا انت بتوصل فيه التراكات بتاع المايكات ده عادي. المايك اهو. ماشي. ورا الحاجات دي بتاعت السماعات. ده اهو. تمام. بتحطه كده اهو. ماشي. تروح لافف. لازم تسمع التكه دي عشان يعرف انه جافل. وهكذا برضه بالسماعه هناك. لازم برضه تشد لورا كده عشان يشتغل. طبعا ده الباور وده الكابل باور بتاع بس فهمت زي الفل.